بدي اخلي لبنان كله يحكي عني. صار لي جمعتين عم بطلب دولار من 3000 شخص على الطريق تجيب سيارة واعطيها لواحد منكم. رجعت فتحت وش تو وش، وصراحة ما كنت متوقع ابدا انه نوصل لهالمبلغ بهالسرعه. بس قبل ما اقول لكم قد ايه صاروا، صار وقت اعمل ضجه على الطريق وخلي لبنان كله يحكي بهالتحدي. هيدي الورقة رح تتلزق بكل لبنان. كيف؟ بمساعدتكم. نزلت story ونقيت شخص من كل منطقة يطبع 50 ورقة ويلزقهم بكل الطرقات، والجماعة ما قصروا ابدا. 350 poster مكتوب عليها ابعتوا دولار على وش مع QR code تلزقوا بكل لبنان بنهار واحد. وهول 50 وحده رح الزقهم انا كمان. بمساعدة أحلى شباب حبوا ينضموا لهالتحدي، 400 flyer تلزقوا بكل لبنان والتحدي سيطر على الطرقات. هلا ليه عم بعمل هيك؟ لان وصلنا للمرحلة الأخيرة، انتبه انتبه انتبه. وصل لي 700 دولار على وش منكم، يعني مع المصاري اللي طلعناهم على الطريق وصلنا 2119 دولار، بدنا بعد 881 بس، يعني هلا صار وقت الجد، قربنا كثير على السيارة. رح جيب 10 منكم عاملين لي follow وواحد رح يربحها، اعمل follow لا يمكن لاقيك الك. من بعد برمة طويلة مني ومن الشباب اللي وكلتهم بهالمهمة، رسميا 400 ورقة تلزقوا بكل لبنان، وهلا صار وقت نخلص التحدي ونجيب السيارة. اعملوا follow وابعتوا دولار على وش على هيدا الرقم، بعد بدنا بس 889 دولار، يعني حنخلص. ما تنسوا تعملوا follow وبشوفكم قريبا.